ويقول في صحيحه: حمائم الطين لاذت تحت سجدته، للآن في عشقها المجنون تنساه كاللحن في تلويحة السرب، للآن في عشقها المجنون تخبرنا ألا جدال ولا إكراه في الحب. الشاعر الدكتور أحمد الخيال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طاب صباحكم حسيني. أقرأ مقطعين. أيامنا خوف وطفك ملجأ، والكون لولا يا حسين سيكفر. غرقت بمعناك البحار فموجها، غرقت بمعناك البحار فموجها متكسر، ولا شواطئ مرفا. تيمت أنهار الجنان فيلممت نحو الطفوف برملها تتوضأ. أرواحنا تأتي إليك كثيرة لتطوف حولك حرة تتلألأ. نسجت معانيك العظام أهلة، نسجت معانيك العظام أهلة، إذ كل عام في محرم تنكر. رمل النهارات الطويلة مسرف بالحزن، بالفجر الذي يتصدق، ومجرح جرح الكلام مبلل بالأمنيات وعند جرحك يهدأ. كتاب النهر نبال، وشمر الليل ليل من الدماء. نبال وشمر الليل ليل من الدماء، ورمل شهي الدم أسرى محرما. وعاشر صوم النهر كف قطيعة تحوم كبئر ينسف الحلم زمزما. وصوت حبيس البوح كالماء غامض يدق بأبواب النهارات ملجما. وأرض كموج الظن تغرق باسمها، تفيض بكاء طارم الحزن معدما. عبرت إليها قاطعا فرسخ الندى، عبرت إليها قاطعا فرسخ الندى، وقوس ندائي في الصهيل تقحما. فأين كتاب الموج يا نهر دلني لأقرأ ما قال الفرات وأفهما. ركابي هنا رمحي قرابة دمعتي ولائي، وحبر جمرة ما تبسما. أتيت حسينا خائف الصدق صادقا، أخاطب وجها واضح النور ملهما. أحاول وجه الرمل ضاعت ملامح، فأضحى لسان الأمنيات مجرما. أكابد غيب العشق، أكابد غيب العشق، فالريح آمنت وآمن عشقي، إذ أتاك مسلما. وسيف قديم الوتر يذبح دهشتي، فيسلب من عين الكلام تكلما. والسلام.